الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالعلم وسيلة يتقرب بها إلى الله جل جلاله، ولذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل الله علما نافعا. فانظر، قيد العلم بالإيش؟ بالنفع، علما نافعا. وكان يتعوذ بالله من علم لا ينفع. فلذا العلم النافع هو الذي يقربك من الله جل جلاله، فالمقصود هو القرب من الله سبحانه وتعالى. قال عبد الله بن أحمد بن حنبل لأبيه عن معروف الكرخي، وهذا معروف كان صاحب عبادة، فقال: يا أبتي، هل كان مع معروف شيء من العلم؟ جزاك الله خير. يا أبتي، هل كان مع معروف شيء من العلم؟ قال: يا بني، كان معه رأس العلم خشية الله تعالى. وقيل له في علم معروف، قيل للإمام أحمد، فقال: وهل يراد من العلم إلا ما وصل إليه معروف؟ كان بعضهم تقال علم معروف، فقال: وهل يراد من العلم إلا ما وصل إليه معروف؟ أي أن العلم إنما يراد به خشية الله وتقواه جل جلاله. وأفضل العلم هو العلم بالله جل جلاله، ومن أفضل ما يتقرب به المرء إلى ربه كلام الله سبحانه وتعالى. وفضل كلام الله على كلام الخلق كفضل الله على سائر الخلق، وهذا أثر أخرجه الترمذي. ومن أراد القرب من الله والعلو فعليه بكلام الله، ويدل لذلك ما يلي. أولا، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. وفي رواية: فهو في صعود ما دام يقرأ هذا كان أو ترتيلا. فصاحب القرآن المصاحب له، انظر، قال: يقال لمن؟ لصاحب القرآن الملازم له، وأيضا الحافظ له الضابط له. يقال له إذا دخل الجنة: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فإذا كان مصاحبا للقرآن حافظا له ضابطا له كله، فإنه يستمر في الصعود حتى يصل إلى أين؟ إلى أعلى الجنة، وأعلى الجنة هو الفردوس، هو وسط الجنة وأعلى الجنة وسقفه عرش الرحمن. فانظر كيف أوصله كلام الله إلى أعلى الجنان، وكيف أدناه من الله جل جلاله. وقد ورد عن أم الدرداء أنها قالت: دخلت على عائشة فقلت: ما فضل من قرأ القرآن على من لم يقرأ القرآن ممن دخل الجنة؟ تقول: 2 دخلا الجنة. جزاك الله خير. 2 دخلا الجنة: شخص قرأ القرآن وضبطه، وشخص لم يقرأه، ما فضل هذا على هذا؟ قالت: إن عدد درج الجنة على عدد آي القرآن، فليس أحد ممن دخل الجنة أفضل ممن قرأ القرآن. فمن أراد القرب من ربه فعليه بكلام الله جل جلاله. وأيضا مما يدل على العلو والقرب من الله ما ورد في حديث المعراج، فلما عرج بالنبي صلى الله عليه وسلم لقي الأنبياء، فلقي موسى عليه السلام، قيل في السماء السابعة وقيل في السادسة، والأصحنا في السادسة. قال: بفضل كلام الله، يعني ارتفع موسى بفضل كلام الله لأنه كان كليم الله. فانظر إلى كلام الله كيف يرفع الشخص ويعليه، ولا شك في ذلك، فإن من اتصل بكلام العلي فإنه سيعلو. وقد قال صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. ولذا يا طالب العلم لا تغلب على كلام الله جل جلاله، لا تغلب على كلام الله، وإن تشتتت العلوم وكثرت فلا تغلب على كلام الله. اجعل عنايتك بكلام الله، فإنه فرقه عن كلام الغير أن كلام الغير مخلوق وكلام الله منزل غير مخلوق. هذه الدورة بعنوان تفسير الفاتحة وقصار المفصل. فلا بد قبل أن نلج في التفاصيل أن يعرف الشخص
معنى العنوان هذا: تفسير الفاتحة وقصار المفصل. التفسير ما الذي يراد به؟ أنا سأتكلم عنه بشكل موجز لأنها فيما أظن أنكم قد أخذ 10 علم لكي يفسر. الظاهر أن هذا الذي اشترط عدة علوم كثيرة أنه وسع تعريف معنى التفسير، وممن وسع تعريف معنى التفسير أبو حيان في البحر المحيط، حيث قال: هو علم يبحث فيه عن كيفية النطق بألفاظ القرآن، يقصد القراءات ومدلولاتها أي علم اللغة، وأحكامها الإفرادية والتركيبية كالتصريف والإعراب وغير ذلك، ومعانيها التي تحمل عليها حالة التركيب وتتمات لذلك. فأبو حيان في البحر المحيط وسع معنى التفسير. ممن اختصره أو ضيق هذا المعنى ابن جزي في كتابه التسهيل لعلوم التنزيل، فقال: هو شرح القرآن وبيان معناه والإفصاح بما يقتضيه بنصه أو إشارته أو نجواه. والذي يظهر والله أعلم أن التفسير هو بيان للمعنى، وقد يكون بيان المعنى ببيان ذات المفردة، وقد يكون ببيان ما يحتاج إليه من بيان السياق أو المناسبة أو ما إلى ذلك. هذا معنى التفسير. فالتفسير الخلاصة أن التفسير مأخوذ من فسر وهو كشف وأبان، والتفسير معناه الاصطلاحي بيان معاني القرآن الكريم. الفاتحة سيأتي الكلام عليها إن شاء الله. قصار المفصل، وهذا هو الكلام مرتين. ورد هذا في سنن النسائي أن أحد الصحابة قال لشخص إنه يصلي كما يصلي النبي صلى الله عليه وسلم. قال التابعي: فصلينا مع هذا الرجل فرأيناه يقرأ في المغرب بقصار المفصل، وفي العشاء بأوساط المفصل، وفي الفجر بسورتين طويلتين. وأيضا ما ورد عن ابن عمر، هذا الأثر في مصنف ابن أبي شيبة، قال: سألني عمر: أمعك شيء من القرآن أو كم معك من القرآن؟ قال ابن عمر: 10 سور. وكان ذلك لا زال عمر كأنه حينما كان ابن عمر صغيرا. فقال لعبيد الله بن عمر ابنه الآخر: هل معك أو كم معك من القرآن؟ قال: سورة. فقال عمر: عليكم بهذا المفصل فإنه أحفظ. عليكم بهذا المفصل فإنه أحفظ، أي إذا أتيتم تحفظون فعليكم بالمفصل فإنه أعون على الحفظ. والحديث الثاني هو عن عبد الله بن مسعود قال: لكل شيء لباب، وإن لباب القرآن المفصل. وأيضا قال صلى الله عليه وسلم: أعطيت مكان التوراة 7، ومكان الزبور 100، ومكان الإنجيل 200، وفضلت بالمفصل. هذا أثر مرفوع: وفضلت بالمفصل. وانظر، يخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه أعطي مكان التوراة 7. ما هي 7؟ 7 الطوال: البقرة وآل عمران والنساء والمائدة والأنعام والأعراف ويونس أو والأنفال وبراءة. هذه هي 7 الطوال، هذه يعطيها النبي صلى الله عليه وسلم مكان التوراة. وإذا وقال أوس: سألت أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الأثر الثاني على إيش؟ على ورود لفظة المفصل في السنة. قال: سألت أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف تحزبون القرآن؟ قالوا: 3 و5 و7 و9 و11 و13 وحزب المفصل. يقول: كيف تقسمون القرآن إذا أتيتم تريدون أن تختموا القرآن؟ كيف تحزبونه وتقسمونه؟ قالوا: 3. إيش معنى 3؟ 3 سور. اليوم الأول يقرؤون 3 سور، واليوم الثاني يقرؤون 5 سور، اليوم الثالث 7، اليوم الرابع 9، اليوم الخامس 11 سورة، اليوم السادس 13 سورة، اليوم السابع يقرؤون حزب المفصل. فهذا دليل على أن لفظة المفصل وردت في السنة. أيضا سبب اختيار المفصل الأثر الذي ذكرناه آنفا. لماذا كان التفسير في هذه الدورة في المفصل؟ للأثر الذي ذكرناه حينما قال ابن عمر: عليكم بالمفصل فإنه أحفظ، أي أعون على الحفظ. والأثر الثاني لقول ابن مسعود: لكل شيء لباب، وإن لباب القرآن المفصل. واللباب ما هو؟ اللباب من اللب، وهو خالص الشيء، وكأن المفصل فيه خلاصة ما في القرآن من المعاني. ولذا قال ابن مسعود: انظر من هو القائل، يعظم القول حينما يعظم قائله. القائل ابن مسعود من أعلم الصحابة بكتاب الله، يقول: لكل شيء لباب، وإن لباب القرآن المفصل، يعني كأنها الخلاصة المفصل. ولذا تجد فيه خلاصة المعاني، وتجد في المفصل معان كثيرة فيها الخلاصة، كالتذكير بالآخرة والتذكير بالنار والجنة وما إلى ذلك. وأيضا مما يدل على أن المفصل لباب القرآن أنه
محكم سماه ابن عباس قال جمعت المحكم على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويقصد بالمحكم المفصل. لماذا هو سمي محكما؟ قيل لأنه لم ينسخ منه شيء، قاله السخاوي، والصحيح أنه ما نسخ منه إلا قليل. مثل إيش؟ الآية التي في سورة المجادلة تعرفونها، يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول، فهذه نسخت بالآية التي تليها. وأيضا اخترنا تفسير سورة المفصل لكثرة تكراره، فإنه يتكرر معك، كما أسلف الأخ تقرأ في المغرب بقصار المفصل، في العشاء بأوساطه، في الفجر بطواله، فتحتاج إذا كنت تكرر هذه السور أن تعرف معانيها، وأيضا لأنه أسهل في الحفظ كما ذكرنا. طيب، ها هنا مسألة: ما هو قصار المفصل؟ دورة تفسير الفاتحة وقصار المفصل، ما هو قصار المفصل؟ يقول من سورة الضحى إلى الناس. أحد عندها قول يخالفه أو شيء؟ أنا أقول قصار المفصل. طيب، نقول اتفقوا أولا على أن المفصل آخره سورة الناس، وأما أوله فاختلفوا في ذلك على أقوال كثيرة، لكن نذكر منها قولين ولعلها هي الأشهر. القول الأول أن أول المفصل، أنا أتكلم الآن عن المفصل ثم ننتقل إلى قصار المفصل، أن أول المفصل من سورة الحجرات إلى سورة الناس. والقول الثاني مثل ما ذكر الأخ أنها من سورة قاف إلى سورة الناس. والدليل للقولين هو حديث أوس: سألت أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف تحزبون القرآن؟ قالوا 3 و5 و7 إلى آخره. فهذا دليل لأصحاب القول الأول ودليل لأصحاب القول الثاني، فكيف ذلك؟ الدليل واحد ويختلفون، اختلفوا في وجه الدلالة. فمن قال، لأن أوس يقول سألت أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف تحزبون القرآن؟ قالوا 3، يعني يقرؤون في البداية 3 سور. طيب، ما هي ال3 سور التي في أول القرآن؟ من قال إن ال3 سور الفاتحة والبقرة وآل عمران جعل بداية المفصل من سورة الحجرات، وأن تحسبها هكذا: الفاتحة والبقرة والعمران، هذه 3 سور، ثم بعدها 5 سور: النساء، المائدة، الأنعام، الأعراف، الأنفال، وهكذا. فيكون حزب المفصل اللي هو في اليوم السابع من سورة إيش؟ الحجرات. واضح لكم يا أيها الأخوة؟ ومن قال إن ال3 سور بدايتها من سورة البقرة فيكون حزب المفصل من سورة إيش؟ قاف. فيكون اليوم الأول يقرؤون 3 سور: البقرة وآل عمران والنساء. طيب، لماذا لم يذكر الفاتحة؟ لربما لقصر آياتها. والذي يظهر والله أعلم أن حزب المفصل من قاف حتى سورة الناس. لماذا؟ لأن ال3 سور قد قرن بينها النبي صلى الله عليه وسلم في قيام الليل، فقرأ في قيام الليل قام، وقرأ في ركعة بالبقرة والنساء وآل عمران، هذا أولا. والثاني لأنه ورد في حديث، في رواية عند الإمام أحمد في كيف تحزبون القرآن 3 و5، قيل في رواية: وحزب المفصل من قاف حتى يختم، فعبر عن حزب المفصل بأنه من قاف. ولذا الذي يظهر والله أعلم أن حزب المفصل من قاف حتى سورة الناس. طيب، ما هو قصار المفصل؟ قصار المفصل قيل إنه كما قال الأخ من سورة الضحى إلى الناس، وقيل إنه من سورة البينة إلى الناس، وقيل إنه كسورة الإخلاص ونحو ذلك. والذي يظهر والله أعلم، الذي يظهر لي والله أعلم أن قصار المفصل من الزلزلة إلى الناس، لكن في الدورة اليوم سنشرح من الضحى إلى الناس، لأننا إذا شرحنا من الضحى إلى الناس مشينا على القول الأول وعلى بقية الأقوال. وإلا الذي يظهر والله أعلم أنه من سورة الزلزلة إلى الناس. لماذا؟ لأن في حديث: أفتان أنت يا معاذ، تعرفون الحديث، صلى معاذ مع النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العشاء، ثم ذهب إلى قومه فصلى بهم، فقرأ بهم سورة البقرة، وتجوز أحد الصحابة ثم أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ: أفتان أنت يا معاذ، يعني تقرأ بهم سورة البقرة تفتن الناس تريدهم أن ينفروا. ثم حدد له بعض السور فأمره أن يقرأ بالأعلى والغاشية والليل والشمس، وذكر من ضمن السور الضحى، وذكر من ضمن السور أظن العلاق، هذه في رواية الظاهر عند الحاكم، فقرنها مع أوساط المفصل الأعلى والغاشية، فتبين أنها
من أوساط المفصل. وكذلك سورة التين قرأ بها النبي صلى الله عليه وسلم في العشاء، والعشاء يقرأ فيه بأوساط المفصل، فتبين أنها من أوساط المفصل، وأن قصار المفصل يبدأ من الزلزلة، وهذا الأوفق. تجد من الزلزلة إلى الناس تجدها قصارا، بخلاف لو قلت من الضحى تأتيك سورة العلق وسورة البينة فيها نوع من الطول، لكن نحن نشرح من سورة الضحى إلى سورة الناس. طبعا سبب تسمية المفصل بالمفصل قيل لكثرة الفصل بين سوره بالبسملة، ومن أسمائه كما ذكرنا إيش؟ من أسماء المفصل ماذا؟ ذكرناها آنفا. لا، ذكرناها آنفا من كلام ابن عباس حينما قال جمعت المحكم. طيب، ننتقل الآن إلى سورة الفاتحة. اسمها سورة الفاتحة لها أسماء كثيرة، أوصلها السيوطي إلى 25 اسم في الإتقان، ونحن لا نذكر هذه الأسماء كلها، إنما نذكر 4 أو نحو ذلك التي ورد بها الأثر. فمن أسمائها فاتحة الكتاب، وهو من أشهر أسماء هذه السورة، والدليل على هذه التسمية عدة أدلة. هل يحضر أحد منكم شيء من هذه الأدلة على دليل على أن الفاتحة باسم فاتحة الكتاب؟ تعرفون لكن غاب عنكم. لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، يقوله صلى الله عليه وسلم. والحديث الآخر من صلى صلاة لم يقرأ فيها بفاتحة الكتاب فهي خداج، قالها 3. والحديث الثالث عن ابن عباس قال بينما جبريل قاعد عند النبي صلى الله عليه وسلم سمع نقيضا من فوقه فرفع رأسه فقال هذا باب من السماء فتح اليوم لم يفتح قط إلى اليوم، فنزل منه ملك فقال هذا ملك نزل إلى الأرض لم ينزل قط إلا اليوم، فسلم وقال أبشر بنورين أوتيتهما. الذي لم يستطع كتابة الحديث كله لو يعنون أبشر بنورين أوتيتهما ثم يراجع، وهو في صحيح مسلم. أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك، فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة، لن تقرأ بحرف منهما إلا أعطيته. فسماها إيش؟ فسماها فاتحة الكتاب في هذا الحديث. الدليل الرابع عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبرك بخير سورة نزلت في القرآن؟ قلت بلى يا رسول الله، قال فاتحة الكتاب، وأحسبه قال فيها شفاء من كل داء. طيب، ما سبب التسمية بفاتحة الكتاب؟ قيل لأنه يستفتح بها في القراءة لفظا، ويستفتح بها المصحف خطا، فهي في بداية المصحف، وأيضا تستفتح بها في بداية الصلاة. الاسم الثاني أم القرآن وأم الكتاب، أم القرآن أو أم الكتاب. والدليل على ذلك حديث أبي سعيد الخدري حينما أتى وكان معه نفر ومروا على قوم لم يضيفوهم، ثم لدغ سيد ذلك الحي، فقالوا هل يعني أحد منكم راق؟ فأتى أبو سعيد قال فرقاه بأم القرآن، قال الراوي فرقاه بأم القرآن، فدليل على أن من أسمائها إيش؟ أم القرآن. وأيضا في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن. وأيضا قال صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين أم الكتاب وأم القرآن وأم الكتاب والسبع المثاني، فدليل على أن من أسماء سورة الفاتحة أم القرآن وأم الكتاب. إذن من أسمائها فاتحة الكتاب، الاسم الثاني أم القرآن وأم الكتاب. وسبب التسمية بهذا الشيء أن أم الشيء أصله وعماده، فالفاتحة هي أصل القرآن وعماده، وجمعت فيه خلاصة ما في القرآن. الاسم الثالث السبع المثاني، والدليل على ذلك قوله تعالى ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. وقد ذهب جمع من المفسرين إلى أن المراد بها سورة الفاتحة. وأيضا حديث أبي سعيد بن المعلى حينما قال له النبي صلى الله عليه وسلم ألا أنبئك بخير سورة؟ فقال صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته، فهي السبع المثاني. لماذا سميت 7؟ لأن آياتها 7 آيات، والمثاني لأنها تثنى في كل ركعة. القرآن العظيم من أسمائها، من أسماء سورة الفاتحة، والدليل ما ذكرناه آنفا ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم، وحديث أبي سعيد بن المعلى. وسبب التسمية بذلك لأنها تشمل على المعاني الجليلة التي في القرآن،
قاله السيوطي. طيب، فضل سورة الفاتحة تكلمنا عنه آنفا، أنها أم الكتاب، وأنها أم القرآن، وأنها السبع المثاني، وأنها القرآن العظيم الذي أوتيه النبي صلى الله عليه وسلم، وأنها نور. سورة الفاتحة وخواتيم سورة البقرة نور. طيب، موضوع سورة الفاتحة، نقول سورة الفاتحة على 3 أقسام: ثناء على الله، وعبادة، ودعاء. فابتدأ السورة بإيش؟ بالثناء على الله، وكان الثناء على الله بالحمد. كان الثناء على الله بالحمد، وسيأتي بيان معنى الحمد. وقد بينا فيما سبق أن الفاتحة تشتمل على المعاني العظيمة التي في القرآن، فحينما ابتدأ الفاتحة بالثناء على الله دل على أن من أعظم المقاصد التي في القرآن هو ذكر الله والثناء عليه وتمجيده سبحانه وتعالى، بل ما شرعت العبادات ولا قامت السماوات والأرض إلا لأجل ذكر الله جل جلاله. ورد في حديث: إنما جعل الطواف بالبيت وبالصفا والمروة ورمي الجمار، لماذا؟ لإقامة ذكر الله، لإقامة ذكر الله. وقال موسى حينما أرسله الله قال ماذا؟ قال: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري. لماذا؟ المقصد الأعظم كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. فالمقصد الأعظم من العبادات هو ذكر الله جل جلاله، وأعظم الناس وأفضل الناس هو الذاكر لله جل جلاله، وأفضل النوافل هي ذكر الله، وأفضل الصائمين أكثرهم ذكرا لله، وأفضل المجاهدين أكثرهم ذكرا لله، لأنه يحقق ماذا؟ المقصود الأعظم. فلذا كانت بداية سورة الفاتحة هي ثناء على الله جل جلاله، وكان الثناء بالحمد، والحمد من أعظم العبادات. قال صلى الله عليه وسلم: الحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض. ثم بعد ذلك كان وسطها ماذا؟ العبادة، إياك نعبد وإياك نستعين، فدل على أن من أعظم المقاصد في القرآن إفراد الله بالعبادة. انظر، ما قال نعبدك، قال إياك نعبد، أي تفرد الله بالعبادة وتفرده بالاستعانة. ثم بعد ذلك دعاء: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المغضوب عليهم اليهود والضالون النصارى. فلماذا حدد اليهود والنصارى؟ نقول لأن غالب الخلاف بين الطوائف يكون بين هذه ال3 أديان: الإسلام واليهودية والنصرانية، ويدل عليه ما يحصل في آخر الزمان من خروج اليهود مع المسيح الدجال، ومن حرب الروم للمسلمين كما بين في بعض الأحاديث. وهذا يوضح أن سورة الفاتحة كأن فيها إجمالا عاما لما ذكر في القرآن مفصلة، ولذا سميت أم القرآن وأم الكتاب، والله أعلم. طيب، الآن ننتقل إلى الاستعاذة. أمر الله بالاستعاذة. طبعا نحن أطلنا التفصيل في المقدمات وفي سورة الفاتحة لأن التفصيل الذي فيها سيوضح لنا بعض المعاني فيما بعد. فمثلا معنى لفظة الله والرب والعالمين والحمد نبينها، فستتكرر معنا فنفصلها هنا، ثم سيأتي الإجمال فيما بعد. الثناء، أيوه، بداية، أما وصفها إخلاص العبادة لله، آخرها دعاء: اهدنا الصراط المستقيم إلى آخر دعاء، وأيضا تبرؤ من المشركين غير المغضوب عليهم من منهجهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الاستعاذة: أمر الله بالاستعاذة عند كل قراءة. قال الله تعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، أي إذا أردت القراءة فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وأجمع العلماء على أن التعوذ ليس من القرآن وليس آية منه، نقل الإجماع القرطبي في تفسيره. والاستعاذة في كلام العرب الالتجاء إلى الشيء، فأنت تلتجئ إلى الله جل جلاله من الشيطان الرجيم. وبين ابن عثيمين أن الاستعاذة هي فيما يخافه الإنسان، واللياذ فيما يؤمله الإنسان. فالاستعاذة فيها كما بين ابن عثيمين أنها مما يخافه الإنسان: يا من ألوذ به فيما أؤمله ومن أعوذ به مما
أحاذره. الشيطان ما معناه؟ قيل مأخوذ من شطن وقيل من شاط. شطن أي بعد عن الخير، وشاط أي احترق وغضب. والذي يظهر أن معنى الشيطان أنه مأخوذ من شطن أي بعد عن الخير، فهو بعيد عن الخير. قال أمية بن أبي الصلت: أيما شاطن عصاه عكاه ورماه في الغل أو في السجن والأغلال. وسمي شيطانا لبعده عن الحق وتمرده. الرجيم أي المرجوم، المبعد عن الخير، المهان. وأصل الرجم الرمي بالحجارة. الآن ننتقل إلى البسملة. البسملة وهي قول بسم الله الرحمن الرحيم، اتفقوا على أنها جزء من آية في القرآن، وذلك في سورة النمل في قول الله: إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. واختلفوا فيما عدا ذلك على 3 أقوال. القول الأول أنها آية من أول كل سورة، آية من أول كل سورة. والقول الثاني أنها آية من سورة الفاتحة فقط. والقول الثالث أنها ليست آية لا من سورة الفاتحة ولا من غيرها. والذي يظهر والله أعلم أنها ليست آية لا من سورة الفاتحة ولا من غيرها. والدليل على ذلك حديث قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين. الحديث طويل، من ضاقت عليه الأوراق يسجل رأس الحديث ثم يراجعه. حديث قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين يقوله الله جل جلاله، قال: فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي. فإذا قال العبد الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي عبدي. فإذا قال، وفي رواية فوض إلي عبدي. وإذا قال مالك يوم الدين قال مجدني عبدي. فإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال الله هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. فذكر هذه الآيات كلها ولم يذكر البسملة، فدل على أن البسملة ليست آية من الفاتحة. والدليل الثاني حديث عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله، بالحمد لله رب العالمين. فقال يستفتح القراءة بإيش؟ بالحمد لله، مع أنه يسمي قبلها، فدل هذا على أن البسملة ليست آية. وكذلك حديث أنس قال: صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان فكانوا يستفتحون بالحمد لله رب العالمين، لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم في أول قراءة ولا في آخرها، يقصد لا يجهرون بها، وغير ذلك من الأدلة. طيب، ما معنى البسملة؟ البسملة قول بسم الله الرحمن الرحيم، الباء في بسم الله تقتضي فعلا يكون لها جالبا، فمن أراد القيام وقال بسم الله فمعنى كلامه أي بسم الله أقوم، ومن أراد القعود وقال بسم الله معنى الكلام بسم الله أقعد، ومن أراد القراءة وقال بسم الله الرحمن الرحيم أي بسم الله أقرأ. طيب، ما معنى لفظة الله جل جلاله؟ هذه اللفظة تتكرر معنا كثيرا. الله، من اللي قال المألوه؟ أحسنت، المألوه أي المعبود، المألوه بمعنى المعبود. قال رؤبة بن العجاج: لله در الغانيات المدهي سبحنا واسترجعنا من تألهي أي من تعبدي. فلفظة الله بمعنى المألوه أي المعبود، ولذا لا إله إلا الله بمعنى لا معبود بحق إلا الله، فلفظة الله معناها المعبود وليس الخالق. بعضهم قد يقول معناها الخالق ويفسر لا إله إلا الله إلا خالق إلا الله، هذا غير صحيح. الله بمعنى المألوه أي المعبود، ومعنى لا إله إلا الله أي لا معبود بحق إلا الله. ثم لفظة الرحمن الرحيم، نقول هذان الاسمان مشتقان من رحمة، وهما صيغتا مبالغة. قال ابن عباس في معناهما: الرقيق الرفيق بمن أحب أن يرحمه. معنى الرحمن الرحيم الرقيق الرفيق بمن أحب أن يرحمه. قيل إن الرحمن في التفرقة بينهما عام لجميع المخلوقين، لفظة الرحمن يعني رحمة عامة لجميع المخلوقين، والرحيم لفظة خاصة بالمؤمنين، لكن هذا انتشر ويذكر كثيرا. الظاهر والله أعلم أن هذا غير صحيح، لأن الله يقول: إن الله بالناس لرؤوف رحيم، بجميع الناس. وقيل إن اسم الرحمن لا يتسمى به أحد من الخلق، فإن قال قائل قد تسمى به شيطان اليمامة مسيلمة وقال رحمن اليمامة، فنقول قيد الاسم رحمن اليمامة،
وأما لفظة الرحمن فلا يتسمى بها إلا الله جل جلاله. طيب مسألة، هل العرب كانوا يعرفون اسم الرحمن؟ هذا يقول لا يعرفونها، والدليل وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن؟ أحد عندها رأي آخر؟ الظاهر والله أعلم أنهم يقولون تعنتا، قالوا وما الرحمن، لا يجهلون هذا الاسم لكن يقولونه تعنتا. والدليل على ذلك قول الله تعالى وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم، فأتوا بذكر باسم الرحمن. وأيضا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، فهم يعرفون اسم الرحمن لكن يقولون وما الرحمن، يقولونه تعنتا. طيب لماذا قدم الله اسمه الله ثم الرحمن ثم الرحيم؟ نقول قدم الاسم ثم أتبعه بالصفات، بالنعوت والصفات. وأيضا ذكر الطبري أن الله بدأ باسمه الله لأن الألوهية ليست لغيره، ولأن هذا الاسم ليس لغيره. ثم بدأ بالرحمن ثم ثنى بالرحمن لأن الرحمن لا يتسمى به أحد من الخلق. ثم ثالثا الرحيم. طيب معنى الحمد في قول الله تعالى الحمد لله رب العالمين. الحمد هو الثناء بالقول على المحمود بصفاته اللازمة والمتعدية. وذكر ابن القيم فرقا بينهما فقال، أنا أقول لكم كلامه ثم أوضح لكم معناه، في الفرق بين الحمد والشكر لأن البعض لا يفرق بينهما وهي متقاربة. قال أن الشكر أعم من جهة أنواعه وأسبابه، هذا في مدارج السالكين، يعني لو تقيد بس بداية الكلام وتراجعه في مدارج السالكين. قال أن الشكر أعم من جهة أنواعه وأسبابه وأخص من جهة متعلقاته، والحمد أعم من جهة المتعلقات وأخص من جهة الأسباب. والمعنى أن الشكر يكون بالقلب وباللسان وبالجوارح، ومتعلقه النعم دون الأوصاف الذاتية بخلاف الحمد. يقول المتعلق الشكر أضيق لأن الشكر لا يكون إلا على النعم، فتشكر فلانا لأنه أسدى إليك نعمة. وأما الحمد فيكون لأجل النعم وأيضا لأجل الذات، فقد تحمد شخصا ما أسدى إليك معروفا لكن تثني عليه وتمدحه، ولله المثل الأعلى. فنحن نحمد الله لنعمه ولكماله في ذاته سبحانه وتعالى. لكن الشكر أعم من جهة أخرى، وهو أنه يكون بالقلب وباللسان تشكر الله وبالجوارح. اعملوا آل داود شكرا، فأنت تصلي شكرا لله على نعمه عليك. وأما الحمد فيكون باللسان. طيب معنى الرب، الحمد لله رب العالمين. قلنا الحمد لله رب العالمين. الحمد الثناء بالقول على المحمود بصفاته اللازمة والمتعدية. الله المألوه المعبود. رب، ما معنى الرب؟ الرب في اللغة له 3 معان. قيل السيد المطاع، وأيضا المالك للشيء، وأيضا المصلح للشيء. 3 أعيدها: السيد المطاع، الثاني المالك للشيء، الثالث المصلح للشيء سبحانه جل جلاله. فالسيد المطاع قال لبيد بن ربيعة وأهلكنا يوما رب كندة وابنه ورب معد بين خبت وعرعري. فعبر هذا الشاعر في العهد الجاهلي في عصر الاحتجاج، قال رب كندة وابنه أي سيد كندة وابنه. والثاني بمعنى المصلح للشيء، قال الفرزدق وكانوا كسالئة يوما إذا حقنت سلاءها في أديم غير مربوب أي غير مصلح. والثالث المالك للشيء، قال لبيد هل النفس إلا متعة مستعارة تعار، أي النفس تعار فتأتي ربها فرط أشهر، أي فتأتي إيش؟ مالكها، فتأتي ربها أي مالكها. فالخلاصة أن الرب له 3 معان: السيد والمالك والمصلح للشيء. فالله جل جلاله سيد، قال صلى الله عليه وسلم السيد الله، وهو مالك يوم الدين، وهو أيضا مصلح للشيء فقد ربانا بنعمه جل جلاله. طيب معنى العالمين. العالمين جمع عالم، وهو ما لا واحد له، جمع لا واحد له من لفظه. العالم اسم لأصناف الأمم، فتقول عالم الإنس، عالم الجن، عالم الملائكة، فهو يطلق على المجموع لكن لا يطلق على الفرد. لا تقول لفلان إنه عالم، إنما تقول لصنف، لكل صنف من أصناف الأمم: عالم الإنس، عالم الجن، عالم الملائكة. قال قتادة كل صنف عالم. اتضح لكم معنى العالمين، وهو
اسم لأصناف الأمم. واضح؟ إذا فيه إشكال في الإيضاح فأخبروني. هذا معنى العالمين. الرحمن الرحيم ذكرنا بينا معناه في التسمية. طيب، قرن الله بين الربوبية والرحمة في سورة الفاتحة، صح؟ قال الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. طيب، هل لهذه الآية نظائر في القرآن في أنه يقرن بين الربوبية والرحمة؟ هل يحضركم شيء؟ قال الله جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، فقرن بين اسم الرب واسم الرحمن كما في سورة الفاتحة. وأيضا قرن بين الألوهية والرحمة، قال الله الحمد لله رب العالمين ثم قال الرحمن الرحيم. وفي بعض القرآن قرن بين الألوهية والرحمة، قال الله وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، فقرن بين الألوهية والرحمة. وقال الله تعالى هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم، فقرن بين الألوهية وبين الرحمة. قال تعالى مالك يوم الدين. قال ابن فارس أن هذه معنى الكلمة مالك أصل صحيح، ملك أصل صحيح يدل على قوة في الشيء وصحة، ثم قيل ملك الإنسان الشيء يملكه ملكا. ويوم الدين هو يوم إيش؟ الحساب والجزاء على الأعمال. قال ابن نفير واعلم وأيقن أن ملكك زائل واعلم بأنك ما تدين تدان، أي تحاسب وتجازى. فيوم الدين بمعنى يوم الحساب والجزاء على الأعمال. طيب، لماذا أتى بهذه الآية بعد أن قال الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم؟ لماذا أتى بملكه ليوم الدين؟ نقول من باب القرن بين الترغيب والترهيب. ففي البداية قال الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، فهذا فيه ترغيب أن يعود الشخص إلى ربه لأن ربه رحيم، لكن هناك ترهيب على الشخص أيضا أن يخاف من الله جل جلاله، فإنه مالك ليوم الدين يوم الحساب والجزاء على الأعمال. طيب، قال مالك إيش؟ يوم الدين، فخص ملكه بيوم الدين مع أنه مالك لكل شيء. فنقول خص ملكه بيوم الدين لأنه في ذلك اليوم لا يملك أحد مع الله شيئا، كما ذكره ابن عباس. قال الله تعالى يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار سبحانه. وقال تعالى الملك يومئذ لله يحكم بينهم. وقال تعالى الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ثم قال تعالى إياك نعبد وإياك نستعين. أصل العبودية عند العرب الذلة، تقول طريق معبد أي قد وطئته الأقدام مذلل، فالعبودية بمعنى الذلة، فتكون ذليلا لله جل جلاله. هذا هو حق العبودية، منقادا لجميع أوامره ومنتهيا عن جميع نواهيه وممتثلا لجميع أحكامه ومستسلما لله جل جلاله. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره. لا خيار لك مع أمر الله ومع أمر الرسول، تكون عابدا متذللا لله جل جلاله. والاستعانة طلب العون والتأييد. طيب، قال قدم المفعول على الفعل، ما قال نعبدك ونستعينك ونستعين بك، إنما قال ماذا؟ إياك نعبد وإياك نستعين، فقدم المفعول على الفعل لأمرين: لإفادة الاهتمام وللحصر. للحصر أي لا نعبد غيرك، حصر العبودية في الله جل جلاله، فلا نعبد غير الله ولا نستعين بغير الله. وللاهتمام يقدم المفعول على الفعل للاهتمام، فيدل على أن اهتمامك يكون وتعلقك بالله جل جلاله في أمور عبادتك. نظائر الآية في الحصر قال إياك نعبد، مثلها قوله تعالى بل الله فاعبد، ما قال فاعبد الله، إنما قال إيش؟ بل الله، فقدم لفظة الله جل جلاله. بل الله فاعبد أي ولا تعبد غيره معه. طيب، وإياك نستعين. الاستعانة في القرآن وردت كثيرا مقرونة بالصبر، قال الله تعالى واستعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين، واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا. في هذا دليل على أن الاستعانة بالله لا بد أن يكون معها صبر. ثم قال اهدنا الصراط المستقيم. والهداية في اللغة
بمعنى الإرشاد. وقد فسر ابن عباس الهداية ها هنا بمعنى إيش؟ الإلهام، لأن الهداية كما لا يخفى على شريف علمكم نوعان: هداية إلهام من الله جل جلاله، وهداية بيان وإرشاد. فهداية الإلهام أن يوفقك الله سبحانه وتعالى ويهديك كما في هذه الآية: اهدنا الصراط المستقيم. وهداية البيان والإرشاد تكون من النبي صلى الله عليه وسلم، وكذلك الهداية التي في القرآن. قال الله تعالى لمحمد صلى الله عليه وسلم: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وقال الله له: إنك لا تهدي من أحببت. فكيف الجمع بينهما؟ نقول: وإنك لا تهدي إلى صراط مستقيم هداية بيان وإرشاد، وأما إنك لا تهدي من أحببت هي هداية إلهام، هذا إلى الله جل جلاله. ابن عباس فسر الهداية ها هنا بأنها هداية إيش؟ قال إلهام، لأنك لن تسأل الله الهداية إلا وأنت على طريق خير، فتريد أن يلهمك الله هذه الهداية ويثبتك عليها. الصراط المستقيم اختلف في معنى الصراط المستقيم، فقيل إن المراد به القرآن هو الصراط المستقيم، وقيل لا إله إلا الله، وقيل إن الصراط المستقيم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر، وقيل الحق، وقيل الإسلام، وكلها صحيحة. فالقرآن صراط مستقيم، والإسلام صراط مستقيم، ولا إله إلا الله كذلك فهي صراط مستقيم. والصراط والصراط بالسين كلها بمعنى واحد، وقد وردت قراءة بالصاد وقراءة بالسين. وقيل في معنى سرط أنها مرور في المسلك الممتد بيسر وسهولة، هذا معنى سرط الطريق. وفي هذا دليل على أن الصراط المستقيم أنه طريق يسر وطريق سهل بخلاف الطرق الأخرى. قال الله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. انظر، حينما يتنكب عن طريق الحق، يتنكب الشخص عن طريق الحق، تأتيه سبل كثيرة فيضيع فيها. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. طيب، من نظائر الآية بين الله في آيات أخرى أو في آية أخرى سببا للهداية إلى الصراط المستقيم. قال الله تعالى: ومن يطع الله والرسول ولو أن كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. فالعمل بالموعظة سبب للهداية إلى الصراط المستقيم، سبب للهداية إلى الصراط المستقيم. والصراط المستقيم في القرآن من تأمله يجد أنه غالبا مقرون بالهداية، فلذا على الشخص أن يكرر من سؤال ربه أن يهديه الصراط المستقيم، ونحن نكررها في اليوم 17 مرة ولربما أكثر مع النوافل، في كل ركعة نقول: اهدنا الصراط المستقيم. طيب، الصراط المستقيم ما هو؟ قال الله: صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم. وقال الله في آية أخرى: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. فالصراط المستقيم هو من الآيتين صراط الله، وأيضا هو صراط الذين أنعم الله عليهم. طيب، من هم الذين أنعم الله عليهم؟ النبيون والصديقون والشهداء والصالحون. ما الدليل على ذلك؟ قال الله: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المغضوب عليهم هم اليهود، والضالون النصارى، قاله النبي صلى الله عليه وسلم. فاليهود يعرفون الحق ولا يعملون به، والنصارى أهل على ضلال، وهم كذلك يعني يعرفون الحق، لكن اليهود أهل علم، ولذا نزلت عليهم التوراة، وكما بينا أن التوراة كان فيها تفصيل كل شيء، لكنهم أهل ضلال. على العموم المغضوب عليهم هم اليهود، والضالون هم النصارى كما قاله صلى الله عليه وسلم. الآن ننتقل إلى سورة الضحى. هذه السورة اسمها الضحى. الدليل ما في حديث النبي صلى الله عليه وسلم حينما قال لمعاذ: أفتان أنت يا معاذ؟ الله يطول عمرك.
في حديث فتان أنت يا معاذ، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يقرأ بإيش؟ بعدة سور، منها قال والضحى، فمن أسمائها الضحى. سبب نزول السورة عن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال، هذا الحديث في صحيح البخاري ومسلم، قال اشتكى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يقم ليلتين أو ثلاثة، فجاءت امرأة فقالت يا محمد إني لا أرجو أن يكون شيطانك قد تركك، لم أره قربك منذ ليلتين أو ثلاثة، فأنزل الله عز وجل والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. طيب، موضوع السورة، هذه السورة تتكلم عن ماذا؟ نقول هذه السورة تتكلم عن عناية الله برسوله محمد صلى الله عليه وسلم في الماضي والحاضر والمستقبل. فأما في الماضي ففي قول الله تعالى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. وأما في الحاضر ففي قول الله تعالى ما ودعك ربك وما قلى. وأما في المستقبل ففي قول الله سبحانه وتعالى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. فهذه السورة تتكلم عن عناية الله بمحمد صلى الله عليه وسلم، وعناية في الأمور الظاهرية، يعني أمور ظاهرة، وسيتبين هذا في سورة الشرح إن شاء الله، سنبين الفرق في موضوع السورتين. ثم أمره بأوامر شكرا لله على النعم، أخبره وامتن عليه بثلاث نعم: ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ثم أمره بثلاث أوامر شكرا على هذه الثلاث المنن: فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. من الأشياء أو يعني الألفاظ الخاصة بهذه السورة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يوصف باليتم في القرآن إلا في هذه السورة، وهذا دليل على عناية الله، على أن هذه السورة من أعظم موضوعاتها عناية الله بمحمد صلى الله عليه وسلم. فيما أعلم أنها لم يوصف باليتم إلا في هذه السورة في القرآن. تفسير السورة: أقسم الله جل جلاله بالضحى، وقد قيل إن الضحى النهار كله، وقيل إنه ساعة من ساعات النهار، والذي يظهر أنه جزء من النهار. والدليل على ذلك قول الله تعالى: كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. العشي آخر النهار والضحى أول النهار، فدل على أن الضحى ليس النهار كله، إنما جزء من النهار. وقال الله تعالى: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. فأقسم بالضحى وأقسم بالنهار، فلو كان معنى الضحى النهار لما كان يستقيم المعنى، يقسم بالنهار ثم يقسم بالنهار، فدل على أن الضحى جزء من النهار. وأيضا قول الله تعالى مما يدل على أن معنى الضحى جزء من النهار، وهو في بداية النهار من بعد شروق الشمس. مما يدل على ذلك سياق الآية: قال الله: والضحى والليل إذا سجى، أي إذا سكن، وسكون الليل يكون في أوائله بعد غروب الشمس بفترة. فأقسم بأوائل الليل وهو الليل إذا سجى، فيكون القسم بالضحى بأوائل النهار كذلك. فهذا تفسير مراعاة للسياق. أنت إذا أردت أن يتبين لك المعنى لازم تنظر في السياق، تنظر إلى ما قبل الآية ما بعد الآية، لا تفسرها هكذا مجرد. فالذي يظهر والله أعلم أن الضحى هو جزء من النهار وهو أول النهار. وقد أقسم الله، هذه يعني معلومة للفائدة، أن الله، وهذا دليل على الاعتناء بالوقت، أقسم الله في القرآن بتفاصيل الوقت. فأقسم بالفجر، وأقسم بما بعد الفجر قبل العصر، قبل في الإسفار، والصبح إذا أسفر، هذا بعد الفجر وهو جزء من الفجر وقبل شروق الشمس. وأقسم بالضحى، وأقسم بالعصر، وأقسم بالليل إذا يسر في أوله ووسطه وآخره، وأقسم بالليل إذا أدبر، إذ أدبر وإذا أدبر، وأقسم بالليل إذا سكن، والسكون يكون بعد غروب الشمس بفترة. وهذا انظر إلى التفاصيل الدقيقة في الوقت. ولعل هذه لمحة أن الشخص يعتني بتفاصيل التفاصيل، لا يضيع وقته. دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني. فالله جل جلاله أقسم بتفاصيل الوقت كما ذكرنا، وهذه للفائدة يعني.
وإلا ليست يعني في صلب الموضوع. ثم قال الله سبحانه: والليل إذا سجى. قيل إذا أقبل، وقيل معناه إذا سجى إذا أدبر، وقيل معناه إذا سكن، ورجح الطبري أنها بمعنى إذا سكن، والليل إذا سجى أي إذا سكن. قال الطبري نقل بيتا من لدى العرب: يا حبذا القمراء والليل الساج أي الساكن. قلت: ويؤيد هذا المعنى السياق، كما فسرنا في الضحى أنها أول النهار، نفسرها هنا في الليل بأنه من أوائل الليل، لأن الضحى أول النهار، فيكون الليل إذا سجى من أوائل الليل، فيكون معنى الليل إذا سجى أي إذا سكن. وسكونه يكون فيما يظهر والله أعلم ليس مع بداية غروب الشمس، إذا غربت الشمس بدأ الليل، إذا غربت الشمس بدأ الليل، لكن سكون الليل فيما يظهر أنه ليس مع بداية غروب الشمس. والدليل على ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا استجنح الليل أو كان جنح الليل، إذا بدأ الليل مع غروب الشمس فكفوا صبيانكم، فإن للشياطين انتشارا وخطفا، تنتشر الشياطين مع بداية غروب الشمس انتشار عظيم، فإذا ذهب ساعة من العشاء فحلوهم فكوهم كأنه قد سكن الليل. فهذا يبين والله أعلم أن سكون الليل أنه بعد ذهاب ساعة من العشاء، وهو في أوائل الليل. فالخلاصة نقول: الضحى هو أول النهار أقسم الله به، ثم أقسم بالليل إذا سجى إذا سكن، وهو في أوائل الليل. قال الله: ماذا أقسم الله عليه؟ قال: ما ودعك ربك وما قلى، أي ما تركك ربك، هذا معنى ودعك، وما قلى أي وما إيش؟ وما أبغضك. والدليل على أن معنى قلى بمعنى أبغض قول الله تعالى حكاية لقول لوط عليه السلام: إني لعملكم من القالين أي من المبغضين. وها هنا وما قلى أي وما أبغضك. وها هنا للفائدة يعني أيضا أقسم الله بالضحى في بداية. هذه جاءت امرأة كما أسلفنا ويعني تسب النبي صلى الله عليه وسلم أو تحقر منه وتقول: ما أرى شيطانك إلا قد تركك لم أراه قربك. فأقسم الله بالضحى وهو أول النهار، وأقسم بالليل إذا سجى إذا سكن وهو بداية الليل، أن قال: ما ودعك ربك وما قلى. فكما أن الضحى لا يزال في بداية النهار، وكما أن الليل إذا سكن لا يزال في بداية الليل، كذلك دعوتك يا محمد صلى الله عليه وسلم لا زالت في البداية، وسينصرك الله وسيعطيك الله، وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. وهذا من المناسبة بين القسم بين المقسم به والمقسم عليه. وهذا فيه كتاب ذكر فيه أقسام القرآن، وهو كتاب ابن القيم التبيان في إيمان القرآن، ذكر فيه أقسام القرآن. قال الله: وللآخرة خير لك من الأولى. ما معنى الآخرة وما معنى الأولى؟ ها؟ ما أسمعك يا شيخ. هذا يقول آخر الأمر وأوله، وأنت ايش تقول؟ ها؟ الآخرة والأولى الأولى الدنيا، وهذا يقول آخر الأمر وأوله. توافقه ولا؟ يا شيخ الدنيا والآخرة. طيب نقول هذا يقول قبل البعثة وبعد البعثة، هذا يقول النبوة. الذي يظهر والله أعلم أن معنى وللآخرة خير لك من الأولى أي الآخرة، وهي ما يكون بعد الموت، خير لك من الأولى وهي الدنيا. طيب إن قال قائل: لماذا فسرته بهذا الشيء؟ نقول: لأن عادة القرآن إذا وردت لفظة الآخرة والأولى فإن معنى الآخرة هي ما بعد الموت، والأولى هي الحياة الدنيا. فنحن فسرنا بهذه اللفظة إيش؟ بناء على عادة القرآن. عادة القرآن إذا ذكر الآخرة والأولى يقصد بها الآخرة ما بعد الموت، والأولى الحياة الدنيا. قال الله: وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم. وقال الله: فلله الآخرة والأولى. وقال الله: وإن الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. وقال الله: وإن لنا للآخرة والأولى. فالآخرة بمعنى الحياة، الآخرة هذه ما بعد الموت، والأولى بمعنى الدنيا. قال الله: ولسوف يعطيك ربك فترضى، أي ولسوف يعطيك من فواضل نعمه في الآخرة فترضى. ومثلها ما في السورة التي قبلها، ماذا قال الله؟ ولسوف يرضى في سورة الليل. طيب قال الله: ألم يجدك يتيما فآوى. هذا استفهام تقريري أو إنكاري؟ ها؟
من اللي قال تقريري؟ هذا يقول تقريري. أحد يقول إنكاري؟ تقريري. نقول إذا كان الاستفهام تقريريا فيكون الجواب عنه بنعم، وإذا كان إنكاريا فيكون الجواب عنه بلا. هنا لم يجدك يتيما فآوى، لو أجبت بنعم استقام المعنى، فهذا دليل على أنه تقريري. وجده الله يتيما فآوى يستفهم استفهام تقرير، أي يقرر هذا المعنى. ألم يجدك يتيما فآوى. قال فآوى، أو قبل ذلك قال يتيما، واليتيم من فقد أباه قبل سن البلوغ. قال فآوى، والإيواء بمعنى الضم، فضمه إلى جده عبد المطلب ثم عمه أبي طالب، فالإيواء يأتي بمعنى الضم، ويكون للشخص الذي فيه ضعف أو خوف أو نحو ذلك. والدليل على ذلك أن الإيواء ورد في القرآن بهذه اللفظة. قال الله عن أهل الكهف فأووا إلى الكهف وهم كانوا خائفين من قومهم. وقال الله واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض، هذا دليل على أن الإيواء يكون بمعنى الضم للشخص الضعيف. قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره. وقال الله عن الأنصار والذين آووا ونصروا، آووا المهاجرين، وكان المهاجرون خائفين وذاهبين عن كفار مكة. ثم قال الله ووجدك ضالا فهدى. ما معنى ووجدك ضالا فهدى؟ هذا دليل على النبي صلى الله عليه وسلم كان على ضلال قبل النبوة؟ نقول لا. أيوة، وجدك ضالا صحيح قبل النبوة، لكن ما هو الضلال هذا؟ أيوة، لم يكن يعلم بالقرآن ولا بالإيمان. وكذلك أوحينا، والدليل ما في قول الله تعالى وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. فهذا دليل أن معنى الضلال، وأيضا معنى اللفظة، أصل اللفظة ضل أي أضاع. لو قيل لك فلان ضل الطريق يعني أضاع الطريق. فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يعلم ما الكتاب ما الإيمان، لكن هل كان على الشرك؟ أبدا، لم يكن على الشرك صلى الله عليه وسلم، حاشا وكلا. والدليل على ذلك الحديث الذي في مسند أحمد. قال عروة بن الزبير حدثتني جار لخديجة بنت خويلد أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول لخديجة أي خديجة والله لا أعبد اللات والله لا أعبد العزى أبدا. قال فتقول خديجة خلي اللات خلي العزى. وكان هذا فيما قبل النبوة، يقوله بفطرته والله لا أعبد اللات والله لا أعبد العزى. وأيضا حديث آخر وهذا صريح في أنه كان قبل النبوة، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينقل مع قومه الحجارة، فقال عمه العباس لو حللت إزارك لأجل الحجارة فجعلته على منكبيك، فحله صلى الله عليه وسلم وجعله على منكبيه فسقط مغشيا عليه، فما رؤي عريانا بعد ذلك صلى الله عليه وسلم. هذا كان قبل النبوة، فانظر إلى عناية الله به حتى في هذه التفاصيل، فما بالك بشيء هو في أساس الأمر وأساس الإسلام. فالنبي صلى الله عليه وسلم معنى وجدك ضالا فهدى أي لم يكن يعلم ما الكتاب ولا الإيمان فهداه الله وأرشده وعلمه. قال ووجدك عائلا فأغنى. وجدك عائلا فأغنى، عائلا أي محتاجا، فأغناه الله سبحانه وتعالى. قيل الغنى المادي وقيل الغنى النفسي، والذي يظهر كلا المعنيين أن الله أغناه ماديا وأغناه نفسيا، لأن العيلة بمعنى الحاجة. قال الله يا أيها الذين آمنوا، ما الدليل على أن العيلة بمعنى الحاجة؟ ما في سورة التوبة يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. المشركون لا يقربوا المسجد الحرام. طيب قد يخافون على أرزاقهم لأن الوفود كانت تأتيهم إلى مكة ويحصل بيع وشراء. قالوا إن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن خفتم فقرا. فها هنا العيلة بمعنى الحاجة أيضا، فأغناه الله. وأيضا يؤيده قراءة لابن مسعود شاذة ووجدك عديما فأغنى، والعدم هو الفقر. طيب لما ذكر الله 3 منن أمره ب3 أمور كما بينا، فقال الله ألم يجدك يتيما فآوى، مقابلها ماذا؟ فأما اليتيم فلا تقهر. قال ووجدك ضالا فهدى، مقابلها وأما السائل فلا تنهر. قال ووجدك عائلا فأغنى، مقابلها لا الأخيرة وأما بنعمة ربك فحدث.
وأما بنعمة ربك فحدث. فنهاه عن قهر اليتيم، فأما اليتيم فلا تقهر. أنت كنت يا محمد يتيما فآواك الله، فاشكر نعمة الله عليك ولا تقهر اليتيم، وقهره ظلمه. قال قتادة: كل اليتيم كأب الرحيم. قتادة من التابعين. وللفائدة يعني في تفاسير السلف الصحابة والتابعون وأتباعهم تجد يتكلمون يفسرون بمعنى مختصر، لكن بعض السلف يأتي بعبارات يعني فيها عظة ويعني عبرة. من هؤلاء قتادة، ومنهم الحسن البصري. هؤلاء إذا نظرت إلى تفاسيرهم تجد فيها معاني تربوية. انظر إلى كلمة قتادة: كل اليتيم كأب الرحيم. يعني الآية فأما اليتيم فلا تقهر ما أتى فسرها مباشرة، إنما أتى لك باستنباط كما قال: كل اليتيم كأب الرحيم. وأما السائل فلا تنهر. قيل إن السائل سائل ليش؟ المال، وقيل إن السائل سائل العلم. والذي يظهر لي والله أعلم، وهذا رجحها ابن عطية، أن السائل ها هنا بمعنى سائل العلم. لماذا؟ لأنها مقابل إيش؟ تكلمنا عنها آنفا. مقابل ماذا؟ الآية المنة التي ذكرها الله. أيوة، وجدك ضالا فهدى. قال قبلها: لم يجدك يتيما فآوى. وجدك يتيما فآواك، فاليتيم لا تقهر. وجدك ضالا فهداك بنور العلم، فسائل العلم لا تزجر. فإيش؟ وأما السائل فلا تنهر، لا تنهر. ووجدك عائلا فأغناك، فاشكر نعمة الله وحدث بها. وأما بنعمة ربك فحدث. قيل نعمة الله هي القرآن، وقيل النبوة، والأولى أنها مفرد مضاف فيعم. نعمة ما قال نعمة مفرد أضيفت إلى إيش؟ لفظة الرب، صحيح. والمفرد المضاف إذا درستم الأصول يعم. فنقول: وأما بنعمة ربك فحدث، أي حدث بأي نعمة من نعم الله. التحديث بها يكون التحديث بها شكرا لله، ويكون بنشرها إذا كان معنى النعمة القرآن والسنة يكون بنشرها وتبليغها للناس. هذا مجمل الكلام عن سورة الضحى. واضح لديكم؟ أحد لديه استشكال في هذه السورة أو فيما قيل؟ طيب، ننتقل سورة الشرح. اسمها الشرح، وقد يقال ألم نشرح. فقال ابن عباس رضي الله عنهما: نزلت سورة ألم نشرح بمكة، فسماها إيش؟ ألم نشرح. ولعله لأن سيتكرر معنا فيما بعد سورة كذا سورة كذا، تسمية ببداية السورة، سورة ألم نشرح، سورة والتين، وهكذا. طيب، مناسبة السورة لما قبلها أو موضوع السورة. تكلمنا عن شيء آنفا وقلنا سنبينه في سورة الشرح، ذكرتموه. موضوع سورة الضحى عن عناية الله بمحمد صلى الله عليه وسلم في الأمور الظاهرية: يتيما فآوى، وضالا فهدى، وعائلا فأغنى، شيء ظاهري. وأما سورة الشرح فهي في عناية الله بمحمد صلى الله عليه وسلم في الأمور إما نقول المعنوية أو الخفية. فذكر في سورة الشرح عنايته بشرحه لصدره، وعنايته بغفرانه لذنبه الذي أنقض ظهره. ثم في آخر سورة الضحى أوامر، وكأن في جزاء تلك النعم التي ذكرناها آنفا: فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل إلى آخره. وكذلك في نهاية سورة الشرح لما امتن عليه بالنعم أمره في الأخير بأوامر شكرا لله. قال: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. قال الله سبحانه: ألم نشرح لك صدرك. الشرح الذي حصل للنبي صلى الله عليه وسلم نوعان: شرح مادي وشرح معنوي. مادي يعني حسي، معنى مادي حسي، معنوي شيء غير حسي. فأما الشرح المعنوي أن الله شرح صدره للإسلام وللنبوة. وأما الشرح المادي أي الحسي فقد حصل له صلى الله عليه وسلم، أليس كذلك؟ متى؟ شق صدر النبي صلى الله عليه وسلم حينما كان صغيرا. قال: فقيل له: هذا حظ الشيطان منك، أخرج منه حظ الشيطان. وأيضا حصل له مرة أخرى حينما أسري به، فحصل له ذلك في البيت الحرام قبل أن يسرى به. وذكر ابن حجر أن هناك شرح ثالث قال أنه عند مبعثه، والله أعلم بالصواب، لكن الاثنين الأوليين هذا
حصل له يقينا. قال الله ووضعنا عنك وزرك، والوزر هو الذنب، ووضع الله وزر النبي صلى الله عليه وسلم، قال الله ليغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك، أي أثقل ظهرك. وفي هذه الآية دليل على عظم خطر الذنوب. انظر، يقول أثقل ظهرك وهو النبي صلى الله عليه وسلم، فكيف بنا نحن؟ والمتأمل في القرآن في هذه الآية وفي آية غيرها يجد ارتباط بين الذنب والظهر. قال ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. وقال الله في آية أخرى قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. فنقول هذا دليل على عظم خطر الذنوب. شوف انظر، قال الله ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك، أثقل ظهرك، وهذه الذنوب تثقل الظهور. وتخيل يعني لو أنها شيء حسي في الدنيا وأن هذه الذنوب تحمل على الظهور، أليست تثقل الظهر وتثقل الإنسان عن الحركة وتثقله في أموره؟ كذلك هذه هي الذنوب، هي تثقل الإنسان عن الطاعة، تثقله عن الخير، تثقله عن المسارعة في الخيرات. ولذا قال الحسن البصري عن سبب عدم، أظن الحسن البصري قال عن سبب عدم الصيام أو القيام، سئل في ذلك قال قيدتكم ذنوبكم. الذنوب تقيد عن الخير، تنقض الظهر، تثقل الظهر. إذا على الشخص أن يستغفر الله مرارا وتكرارا، على الله أن يذهب عنه هذا الثقل الذي عن ظهره، فإذا ذهب الثقل سارع في الخيرات. قال الله ورفعنا لك ذكرك. انظروا، قال قتادة، تكلمنا عن قتادة فيما سبق، قلنا تفسيره فيه نوع تفسير تربوي. قال قتادة رفع الله ذكره في الدنيا والآخرة، فليس خطيب ولا متشهد ولا صاحب صلاة إلا ينادي بها أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. لا إله إلا الله ما أعظم الرفعة التي حصلت النبي صلى الله عليه وسلم، في أقصى مشارق الأرض ومغاربها يرددون أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. فهذه هي الرفعة التي للنبي صلى الله عليه وسلم. قال فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. انتبهوا معي في هاتين الآيتين، إن مع أي عسر يسرا. قال نقل ابن عطية عن بعض الناس أن المعنى إن مع العسر يسرا في الدنيا وإن مع العسر يسرا في الآخرة. قيل إنه لن يغلب عسر يسرين، لأن العسر ها هنا ورد معرفا، فقال وروي في لفظة لن يغلب عسر يسرين مرسل، حديث مرفوع مرسل من مراسيل الحسن. ووجه هذا وفسر به بعض السلف، وجه هذا المعنى أنه لن يغلب عسر يسرين، قال أن العرب إذا عادت الاسم بأداة العهد وهي الألف واللام كان المذكور الثاني هو المذكور الأول، وسواء كان المذكور أولا نكرة أو معرفة. فمثلا تقول لقيت رجلا فأكرمت الرجل، فمعناه نفس الرجل. تقول لقيت الرجل فأكرمت الرجل، معناه نفس الرجل. لو قلت لقيت رجلا فأكرمت رجلا، الرجل الثاني غير الرجل الأول. فها هنا إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. اليسر منكر نكرة وليس معرفة في الآية الأولى، ونكرة في الآية الثانية، فأيضا اليسر الثاني، فإذا اليسر الثاني ليس هو اليسر الأول. العسر إن مع العسر في الآية الأولى معرفة، وفي الآية الثانية معرفة، فالعسر الثاني هو نفس العسر الأول، ولذا قيل لن يغلب عسر يسرين. مما ذكر أن يعني هذه بعد لزيادة الفائدة أن البعض أنكر هذه القاعدة، ابن عاشور، وذكر أن أبو علي الحسين الجرجاني أبطلها، وقال ابن هشام ذكرها عن في مغني اللبيب أنه أبطلها، وقال إن هذه الآية للتكرار يقولها ابن عاشور. ولكن الذي يظهر والله أعلم أنها كما قلنا أن العسر واحد واليسر يسران. والدليل على ذلك أن بعض السلف فسر بذلك، ابن مسعود وقتادة وسفيان بن عيينة، وهم أهل الاحتجاج وأهل اللغة، فبينوا أن العسر في الآية الأولى هو نفس العسر في الآية الثانية، واليسر في الآية الأولى غير اليسر في الآية الثانية، ولذا قيل لن يغلب عسر يسرين. قال الله فإذا فرغت فانصب، فإذا فرغت فانصب.
قيل إذا فرغت من الصلاة فانصب إلى ربك بالدعاء، وقيل إذا فرغت من الجهاد فانصب بالصلاة. ولكن الذي يظهر الله أعلم أنه إذا فرغت من أي شغل من مشاغل الدنيا أو الآخرة فانصب إلى ربك. طيب ما معنى فانصب؟ أي فصلي. طيب لماذا فسروها بصلي؟ أنا أريد أن أبين لك أن تفسير السلف يفسرون أحيانا بكلمة أو بكلمتين لكنها عميقة، يعني وراءها عمق، لا تنظر لها بهذه النظرة السطحية. قالوا فإذا فرغت فانصب، إذا فرغت فصلي. طيب ما العلاقة بين الصلاة وكلمة فانصب؟ ما يستطيع يستنبط. أحسنت، قاربت، لكن في شيء. أيوة، النصب، ما يقول هذا شيء منتصب شيء ناصب. قال الله يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. فمعنى النصب إقامة الشيء، كأنهم إلى نصب يوفضون أي إلى علم شيء شاخص يتسابقون. وقال الله تعالى وإلى الجبال كيف نصبت، وكذلك الشخص المصلي تجده منتصبا قائما لله جل جلاله. فالمعنى فإذا فرغت فصلي، فانظر إلى عمق كلامهم. الشخص قد يقول في البداية فإذا فرغت فصلي، ليش يفسرون فانصب فصلي؟ ما العلاقة؟ لكن إذا تدبر تبين له عمق كلام السلف. ولذا من الفوائد قصة هذه يعني للإفادة. وقال فانصب، وكأن في فانصب طول القيام في الصلاة. يروى ذكر يعني هذه القصة للفائدة، ذكر الذهبي في سير أعلام النبلاء عن منصور بن المعتمر وهو أحد السلف أن ابنة جار له، ابنة جار لمنصور، يعني تعلمون أول ما كان فيه لا كهرباء ولا شيء، قالت يا أبتي الخشبة التي في سطح منصور لا أراها. قال يا بنية ذاك منصور كان يقوم الليل، كان يقوم الليل فمات، فهي تقوم الليلة الأولى والليلة الثانية والخامسة والعاشرة وتجد هذه الخشبة منتصبة، ما علمت أنها ليست خشبة وإنما هو منصور يقوم الليل ويطيل قيام الليل. فانظر إلى العظة والعبرة. ونسأل الله يغفر لنا تقصيرنا مع الصلاة، والمفترض أن نحن ننصب لله جل جلاله ونطيل القيام. قال ليس ذلك بنية إنه منصور كان يقوم الليل. هذه يعني قصة للفائدة. طيب لما ذهب عن النبي صلى الله عليه وسلم ما يؤذي جسده، هذا في سورة إيش؟ الضحى. ثم ذهب عنه ما يؤذي صدره، ألم نشرح لك صدرك. ثم ذهب عنه ما يؤذي ظهره وهو الذنوب، ماذا أمره الله به؟ بالصلاة. ذهبت عنك الأثقال وصرت خفيفا فصلي لربك. وكذلك يقال لنا إذا فرغت من أعمالك، فرغت من إشغالك، حاول أن تصلي، أن تملأ وقتك بالصلاة. فإذا فرغت فانصب. وأيضا فائدة أخرى أنك إن استطعت ألا تخلي وقتك من فراغ فافعل. فرغت من شغل فانتقل إلى شغل آخر، فرغت من شغل ومن عبادة ومن طاعة فانصب إلى ربك بالصلاة. لذا يروى وأظنه حديث ضعيف أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ختم القرآن يقف يبدأ بالفاتحة و5 آيات من سورة البقرة. وقيل هذا للفائدة، مثلا فرغت من قراءة كتاب ابدأ مباشرة بعدها بقراءة كتاب ولو 10 صفحات ولا 5 صفحات، لأنك إذا فرغت ثم قلت سأقرأ هذا الكتاب فيما بعد سيمضي عليك اليوم الأول والثاني والعاشر يمكن ما تقرأ. لكن إذا بدأت فيه سيبقى عندك هاجس أنك تكمل هذا الكتاب. هذه فائدة في هذا فرغت فانصب، فرغت من شغل فانصب في شغل آخر. نعم، الحال المرتحل. في هذه الآية حث على التعلق بالصلاة كما أسلفنا من وجهين: الأول أن الإنسان بمجرد ما يفرغ من شغل ينتصب لربه مصليا، والثاني إطالة الصلاة وقد تكلمنا عن ذلك. ثم قال الله: وإلى ربك فارغب، أي واجعل رغبتك ونيتك إلى الله دون ما سواه. طيب ننتقل سورة التين. اسم السورة التين، وقد يقال أنها كما أسلفنا أنها تسمى بأولها، قد يقال والتين. قال ابن عباس ذكره عنه السيوطي عزاه إلى ابن مردويه، قال: أنزلت سورة والتين بمكة. وقد يقال من أسمائها والتين والزيتون بناء على التسمية بأول شيء. والدليل عن البراء رضي الله عنه، والحديث في صحيح البخاري، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فقرأ في العشاء في إحدى الركعتين بالتين والزيتون. طيب ما موضوع هذه السورة؟ نقول هذه السورة تكلمت عن أماكن عدة رسل، التين والزيتون وسيأتي بيانه، وطور سينين والبلد الأمين
ثم تكلمت عن خلق الإنسان ومكان نهايته، إما إلى أسفل سافلين أو إلى أجر غير ممنون في الجنة، ثم الجزاء، ثم الختم بحكمة الله جل جلاله. هذا موضوع السورة بإجمال، أن الله تكلم في هذه السورة عن أماكن عدة رسل. التين والزيتون قيل أنها منابت التين والزيتون ويراد بها الشام، وطور سينين قيل أنها الطور الذي جبل موسى عليه السلام، والبلد الأمين قيل أنه مكة. فتكلم عن أماكن عدة رسل، ثم تكلم عن أماكن النهايات، نهاية الإنسان في مكان من مكانين، إما إلى نار أسفل سافلين وإما إلى جنة في أجر غير ممنون، ثم ختم ذلك بذكر حكمته ليس الله بأحكم الحاكمين، أو بذكر حكمه. التفسير: والتين والزيتون قيل هما الفاكهتان المعروفتان، فاكهة التين وفاكهة الزيتون. وقيل التين الجبل الذي عليه دمشق، والزيتون الجبل الذي عليه بيت المقدس، وقيل غير ذلك. ورجح الطبري أنهما الفاكهتان المعروفتان، ثم أومأ إلى احتمال صحة قول من وجه المعنى إلى أنه قسم بمنابت التين ومنابت الزيتون، ثم ذكر أن دمشق بها منابت التين وبيت المقدس به منابت الزيتون. ورجح ابن القيم أن القسم تناول الشجرتين ومنابتهما، أي قسم بالتين وبالزيتون وبمنابت التين والزيتون. قد يقول قائل: لماذا كان القسم بمنابت التين لماذا فسره المفسر بأنه منابت التين ومنابت الزيتون؟ قلنا مراعاة للسياق، لأنه قال بعده طور سينين اللي هو جبل موسى عليه السلام، ثم قال بعده هذا البلد الأمين وهو مكة، فدل هذا على أنه يقصد بالتين والزيتون منابت التين والزيتون. قال الله: وطور سينين. الطور معناه الجبل الذي ينبت، والسينين معناه قيل إن معناه حسن، وهي لغة غير عربية أظن، حبشية أظن. وذهب الطبري إلى أن هذا هو جبل معروف، والذي يظهر أنه جبل موسى عليه السلام، طور سينين، طور سيناء. ثم قال الله: وهذا البلد الأمين. هذا البلد الأمين أي مكة، وقيل معنى الأمين أي الآمن. ومن نظائر الآية قول الله تعالى: أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا. لأن قد يقول قائل: لماذا قلت معنى الأمين الآمن؟ نقول: انظر إلى النظائر الأخرى. وقال الله تعالى: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. ثم قال الله: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ذكر قتادة أن هذه قسم، فاللام موطئة للقسم. ومعنى الآية: لقد خلقنا الإنسان في أعدل وأكمل صورة. ومما ذكر في معاني الآية أنه ليس شيء إلا وهو منكب على وجهه، إلا الإنسان. الدواب تجدها منكبة على وجهها، أما الإنسان فهو على رجلين. قال الله: ثم رددناه أسفل سافلين. اختلف في هذه الآية، فقيل معناه رددناه إلى جهنم لأنها أسفل سافلين، وقيل معناه رددناه إلى أرذل العمر كي لا يعلم من بعد علم شيئا. والذي يظهر والله أعلم أن المعنى رددناه إلى جهنم. لماذا؟ السياق مثل ما قلت ما بعده الاستثناء: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. هذا دليل. وأيضا دليل آخر في نفس اللفظة أن أسفل سافلين يقصد به المكان، هذه هي حقيقة الكلمة، وأسفل سافلين هي جهنم فلا أسفل منها. وقد ذكر ابن القيم في كتابه التبيان في أيمان القرآن، رجح هذا القول رجح أن معنى أسفل السافلين أنها جهنم، ورد على القول الآخر من 10 أوجه، فراجعوها في كتاب التبيان في أيمان القرآن. قال الله: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. استثنى المؤمنين من الرد إلى أسفل سافلين. أخبر الله أنه خلق الإنسان في أحسن صورة، ثم رده إلى جهنم أسفل سافلين إلا المؤمنين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. ما معنى غير ممنون؟ غير منقطع وغير منقوص. بعضهم قال غير ممنون أي ليس فيه منه، فهل هذا صحيح؟ نقول ليس بصحيح، لأن بلى فيه منة من الله، فمن الله علينا يقولونه أهل الجنة، فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
والمنة من الله ليس فيها يعني انتقاص لنعيم الإنسان. المنة من المخلوق للمخلوق فيها انتقاص، يعني إذا أهداك الشخص شيئا ثم من عليك، جلس يمن عليك، كأن فيه ذلة لك. أما المنة من الله فلا، لأن الله يمن وهو أهل المن، وأما المخلوق من فليس بأهل المن. في آية لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم قلنا أنها ثم رددناه أسفل سافلين، أي إلى جهنم. هناك استنباط ذكره بعض السلف، وهو أن قارئ القرآن لا يرد إلى أرذل العمر، لا، لكن ابن القيم، وهذا ذكر بعض السلف، يعني أنا لا أقصد، يعني لا نقصي هذا الاستنباط، وجهة نظر. ابن القيم رد هذا الاستنباط وذكر أن هذا الاستنباط مبني على التفسير بأن أسفل سافلين أرذل العمر. فأما إذا فسرنا أسفل سافلين بأنه جهنم فلا يستقيم هذا الاستنباط. فقد يكون شخص قارئ للقرآن وصالح ومن ملازم القرآن ثم يرد إلى أرذل العمر ويخرف، قد يحصل له ذلك، والواقع شاهد بذلك. طيب، نظائر الآية قول الله تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر. معنى النظائر الألفاظ التي تتكرر في القرآن بنفس المعنى سواء الألفاظ أو الأساليب. وأما الوجوه فمثلا لفظة تتكرر لكن المعاني مختلفة، فهذا معنى نظائر الآية، لأن قد بعضكم حينما أكرر نظائر الآية قد لا يفهم ما أريد. نظائر الآية قول الله تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. هذه السورة تؤيد معنى من قال إيش؟ بأن أسفل سافلين جهنم ثم استثنى منها المؤمنين. هنا بين الإنسان في خسر ثم استثنى منه المؤمنين. طيب، قال الله فما يكذبك بعد بالدين. قيل الخطاب للرسول صلى الله عليه وسلم وقيل للإنسان، والذي يظهر والله أعلم أنه للإنسان لأن هذا السياق. فما يكذبك أيها الإنسان بعد بالدين، والدين معناه إيش؟ الحساب والجزاء. لماذا؟ لأن عادة القرآن في غالبه أن إذا ذكر الدين يراد به الحساب والجزاء، وقد يرد بمعنى الدين اللي هو الشرائع. قال الله أرأيت الذي يكذب بالدين أي بالحساب والجزاء. أليس الله بأحكم الحاكمين أي أليس الله بأحكم من حكم في أحكامه وفصل في قضائه؟ بلى والله. قال الله تعالى إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين سبحانه جل جلاله. ننتقل بعدها إلى سورة العلق. سورة العلق وقد يقال من أسمائها سورة اقرأ باسم ربك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم حينما قال أفتان أنت يا معاذ أمره بعدة سور، منها قال سورة اقرأ باسم ربك، وهذه في الحاكم لدى الحاكم في مستدرك. أصل الحديث أفتان أنت يا معاذ في الصحيح أو في الصحيحين، ولكن ذكر فيها عدة سور. سورة العلق ما ذكرت في الصحيحين، إنما زيادة لفظة اقرأ باسم ربك هذه في لدى المستدرك في لدى الحاكم في مستدرك. نزول السورة، تعرفون قصة نزول الخمس الآيات الأولى، أن النبي صلى الله عليه وسلم أول ما بدأ به من الوحي الرؤيا الصالحة، وفي رواية الصادقة قبل النوم، الرؤيا الصادقة قبل النبوة. ثم كان يخلو في غار حراء فيتحنث فيه الليالي ذوات العدد. الله يطول عمرك، تسلم، الله يبارك فيك. فكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه، يتعبد الليالي ذوات العدد، ثم يرجع فيتزود لمثلها، يأخذ زاد من عند خديجة ويبقى ليالي ذوات عدد. ثم جاءه الملك وهو بغار حراء فقال له اقرأ، قال فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال اقرأ، قال ما أنا بقارئ. ثم الثاني قال اقرأ، قال ما أنا بقارئ. ثم الثالثة قال اقرأ ما أنا بقارئ، قال اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. الخمس الآيات من سورة العلق. فأول ما نزل من القرآن الخمس الآيات من أول سورة العلق. وأول سورة نزلت كاملة ماذا؟ المدثر. وها هنا فائدة أيضا، أول ما نزل من القرآن الأمر بالقراءة، وآخر ما نزل الأمر بالتقوى، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وفي هذا فائدة لنا يعني من نحب العلم، أن القراءة لا بد أن توصلك إلى تقوى الله جل جلاله. فقراءة لا توصلك إلى تقوى الله ولا تقربك من الله هذه لا فائدة منها. فلذا كان أول القرآن اقرأ باسم ربك،
وآخر القرآن واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. نقل ابن عطية الإجماع على مكية السورة، فالسورة مكية كلها. موضوعات السورة في أولها مدارها على الأمر على ابتداء القراءة، اقرأ، على الأمر بالقراءة، فهي مدار على شيء متعلق بالابتداء، ابتداء القراءة، ثم ابتداء خلق الإنسان من علق، ثم بعد ذلك انتقل الحديث إلى كبر الإنسان، وذكر صورة من صور الكبر وهو كبر أبي جهل حينما نهى النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن الصلاة، ثم في ختامها الأمر بطريقة التعامل مع هذا المتكبر، كلا لا تطعه واسجد واقترب. التفسير، قال الله اقرأ باسم ربك. طيب النبي صلى الله عليه وسلم أمي لا يقرأ ولا يكتب، فكيف يقرأ؟ نقول معنى اقرأ القراءة بمعنى الجمع. قال عمرو بن كلثوم ذراعي عيطل أدماء بكر يصف امرأة هجان اللون لم تقرأ جنينة أي لم تجمع جنينا، لم تحمل جنينا في بطنها. فالقراءة بمعنى الجمع، وهي نطق الكلام، تجمع الكلام حينما تجمعه وتجمع الحروف في لسانك وتنطق به. فالقراءة نطق لكلام معين مكتوب أو محفوظ، ثم الآن في عرفنا صارت القراءة للشيء المكتوب، وإلا فهي بمعنى النطق للشيء المكتوب أو المحفوظ. اقرأ باسم ربك أي بذكر ربك الذي خلق. والخلق الاختراع على غير مثال سابق، ليس معناها الإيجاد من العدم، الاختراع على غير مثال سابق. ذكر هذا الأزهري في تهذيب اللغة والبغوي في معالم التنزيل، لأن في القرآن الخلق من شيء، من مادة، لقد خلقنا الإنسان من صلصال ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون، ما قال من عدم، قال من صلصال من حمإ مسنون، فهي الاختراع على غير مثال سابق. وقال الله اقرأ باسم ربك أي بذكر ربك، وهنا أيضا فائدة، ماذا قال الله؟ اقرأ باسم ربك، كما يعني فائدة ذكرها بعضهم، قال لسنا أمة اقرأ وإنما نحن أمة اقرأ باسم ربك، ليس اقرأ هكذا، لأن العلم وسيلة إلى التقرب من الله. ولذا كان النبي صلى الله عليه وسلم كما ذكرنا في البداية كان يسأل الله العلم النافع ويتعوذ بالله من العلم الذي لا ينفع. لو كان العلم غاية قال الله من يسألك علما، لكنه وسيلة، قال الله من يسألك علما نافع وتعوذ بالله من علم لا ينفع. فهنا كانت اقرأ باسم ربك بذكر ربك بنور من الله. خلق الإنسان من علق، العلق جمع وواحده علقة. قال صلى الله عليه وسلم إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك، يعني 40 يوم الأولى نطفة ثم 40 يوم الثانية علقة، هذا معنى العلقة. قال الله يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة، الآية. وفي سورة المؤمنون قال ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة إلى آخره. وفي سورة غافر هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة. والقيامة ثم كان علقة فخلق فسوى. ثم قال جل جلاله اقرأ وربك الأكرم. اقرأ الثانية تأكيد للأولى، وفي هذا أيضا فائدة ولمحة، وهو تكرار القراءة، هنا أمره بالقراءة ثم كرر الأمر. وفي هذا فائدة لنا يا مريدي العلم أن الشخص يهتم بتكرار العلم، كرر القراءة، كرر المحفوظ، كرر المقروء. ولذا سئل البخاري عن الظاهر أفضل دواء للحفظ قال التكرار وإدامة النظر، لا أفضل في الحفظ من التكرار وإدامة النظر. اقرأ تأكيد للأولى، والواو استئنافية، أي وربك الأكرم، هذه صفة مبالغة، ما قال الكريم قال الأكرم صفة مبالغة. وقيل في الأكرم الحليم عن جهل عباده فلا يعجل عليهم بالعقوب سبحانه. ثم قال الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، أي علم الكتابة، علم بالقلم أي علم الكتابة. قال قتادة، وهذا من التفسيرات التي ذكرناها لقتادة، القلم نعمة من الله عظيمة لولا القلم لم يقم دين ولم يصلح عيش، أخرجه الطبري. والله جل جلاله علم الإنسان ما لم يعلم، سواء الكتابة أو القرآن أو غيرها. نظير هذه الآية في سورة هذه أحسنت، علمك ما لم تكن تعلم، لكن هذه النبي صلى الله عليه وسلم في الإنسان ذاته في سورة الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. ثم قال جل جلاله كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. هذه قاعدة سجلوها،
كل سورة وردت فيها لفظة كلا فهي مكية. كل سورة وردت فيها لفظة كلا فهي مكية. وكلا وردت في القرآن في 33 موضعا، كلها في النصف الثاني من القرآن. وذكر العماني، وهو له كتاب في الوقف والابتداء، ذكره عنه السيوطي في الحكمة في أن كلا كانت في النصف الثاني من القرآن. 33 موضع كلها في النصف الثاني من القرآن، بل أظن أغلبها، ما هو أظن يقين أن أغلبها يمكن 27 موضع وقريب من ذلك في المفصل، و4 أو 5 أو نحو ذلك في غير المفصل، في مريم وغيرها. أغلبها في المفصل وكلها في النصف الثاني. لماذا؟ ذكر العماني الحكمة فقال: لم تأتي كلا في القرآن إلا في النصف الثاني. قال: وحكمة ذلك أن نصفه الأخير نزل أكثره بمكة وأكثرها جبابرة، فتكررت فيه على وجه التهديد والتعنيف لهم والإنكار عليهم، بخلاف النصف الأول وما نزل منه في اليهود لم يحتج إلى إرادها فيه لذلتهم وضعفهم. كانت هذه لفظة كلا تجدها في السور المكية التي في مجتمع كفار قريش. كفار قريش كان فيهم عتو وجبروت، فيناسب معهم لفظة كلا. وكلا لها معنيان: تأتي أحيانا بمعنى الردع وإبطال ما قبلها، كما في سورة مريم: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب، يقول سأؤتى مالا وولد إذا جاء يوم القيامة، فيقول الله: أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا أنه سيأتي مالا وولدا. ماذا قال الله؟ كلا، هذا إبطال. لا، كلا، لم يطلع الغيب ولم يتخذ عند الرحمن عهدا، فهي إبطال لما قبلها. وأحيانا تأتي كلا بمعنى حقا، إذا لم يكن قبلها ما يحتاج إلى إبطاله. اتضح لكم هذا الكلام؟ أنا بسأل سؤال مبني على هذا الكلام عشان نشوف هل اتضح ولا لا. كلا إن الإنسان لا يطغى، على هذا الكلام تكون بمعنى حقا أو للإبطال؟ حقا. تكون بمعنى حقا لأنه لم يكن قبلها ما يحتاج إلى إبطاله. معنى كلا إن الإنسان لا يطغى. وأيضا للفائدة يراجع في كتب الوقف والابتداء في الوقف على كلا، فإنها يوقف عليها، قيل أنه يوقف عليها إذا كانت للردع والإبطال، ولا يوقف عليها إذا كانت بمعنى حقا، وقيل غير ذلك. وبعضهم يقول يوقف عليها جميعا، وبعضهم يقول توصل جميعا، فراجعوها يعني للاستزادة والاستفادة. فنزول الآية اللي هي كلا إن الإنسان لا يطغى، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو جهل: هل يعفر محمد وجهه بين أظهركم؟ جاء النبي صلى الله عليه وسلم وسجد، قال: هل يعفر وجهه بين أظهركم؟ قال: فقيل: نعم. فقال: واللات والعزى لا إن رأيته يفعل ذلك لأطأن على رقبته أو لأعفرن وجهه في التراب. قال: فما فجئهم منه، فأتى يوم رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، فما فجئهم منه إلا وهو ينكص على عقبيه ويتقي بيده، ينكص على عقبيه ويتقي بيده. قال: فقيل له: ما لك؟ قال: إن بيني وبينه لخندقا من نار وهولا وأجنحة. رأى أجنحة وخندق حفرة من نار وهولا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو دنا مني لاختطفته الملائكة عضوا عضوا. قال: فأنزل الله عز وجل: كلا إن الإنسان لا يطغى، الآيات إلى آخر السورة. إن الإنسان لا يطغى، حقا إن الإنسان لا يطغى. والطغيان هو تجاوز الحد، لا يتجاوز الحد ويتكبر. لماذا؟ أن رآه استغنى، أي لأن رأى نفسه استغنت فتكبر، رأى نفسه غني لديه غنى ولديه مال فتكبر. مثله ما في قول الله تعالى في سورة القلم: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع إلى الخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين. هذه الكبر والعتو والصفات السيئة التي فيه كانت لماذا؟ لأنه كان ذا مال وبنين. وهذه نفس الشيء، كان طاغيا لأنه رأى نفسه مستغنيا. ثم قال الله: إن إلى ربك الرجعى. في هذه الآية وعيد له بأن مرجعه إلى ربه، وهذه الآية فيها موعظة لكل من يعني أساء وتعدى، فيقال له: إن إلى ربك الرجعى، مرجعك إلى الله جل جلاله. ثم قال: أرأيت الذي ينهى
عبدا إذا صلى. الاستفهام للتعجيب، حالة عجيبة. تنهى، لماذا تنهاه؟ لأنه صلى، لأنه اقترب من ربه. هذا ينهى عن المنكر، نسأل الله السلامة، ينهى عن المعروف عفوا. إذن الاستفهام للتعجيب، لأنه لا يكاد يصدق، ينهى عبدا إذا صلى. والعجب في أنه ينهى من يتقرب إلى ربه بأشد القرب أو شيء من أعظم القرب وهي الصلاة. والرؤية علمية ويجوز أن تكون بصرية. أرأيت، ما معنى علمية وبصرية؟ بصرية أرأيت يعني شيء مرئي، وأحيانا تكون علمية بمعنى أعلمت، لكن هنا قد يقال أنها بمعنى الرؤية ليش؟ البصرية، لأنه رأى ذلك الشيء، عايشة. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، تنهى شيء عجيب، تنهى لأجل أنه صلى. مثله ما في سورة البروج: وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أي أرأيت يا أبا جهل إن كان محمد على هذه الصفة أليس ناهيه عن التقوى والصلاة هالكا؟ هو على الهدى والأمر ويأمر بالتقوى، إذن الذي ينهى على هلاك. في هذا تحريك لذهن أبي جهل، كما في قول الله: وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. وكما في قول إبراهيم وحاجه قومه قال: أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف، يحاجون في الإسلام، قال: ولا أخاف ما تشركون به إلا يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به سلطانا فأي الفريقين يحق بالأمن إن كنتم تعلمون. هي تحريك لأذهانهم. من هو اللي يحق بالأمن؟ الذي يخاف الله ولا الذي يخاف الأصنام؟ كذلك رأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، شخص على هدى ويأمر بالتقوى أليس الذي ينهاه هالكا؟ بلى والله. أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى؟ أرأيت إن أعرض هذا وكذب، ألم يعلم بأن الله يراه مطلع عليه؟ والاستفهام إنكاري، لأنه لا يكذب بأن الله يرى. كلا، هذه للردع ولا حقا؟ للردع. ها هنا للردع والإبطال، أي ليس الأمر كما قال من أنه سيطأ محمد لا يقدر على ذلك ولا يصل إليه، كلا. ثم قال الله: لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية، واللام موطئة للقسم، وجملة لنسفعا جواب القسم. إلا إن لم ينتهي عن هذا الكلام لنسفعا بالناصية، ونسفعا بمعنى نأخذ. روي عن ابن عباس: أي لنجرن ناصيته إلى النار، والناصية مقدم الرأس. وقيل لنحرقن، ولكن الصحيح أن معنى لنسفعا نأخذن، لقوله تعالى: يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذوا بالنواصي والأقدام. ناصية كاذبة خاطئة، الوصف للناصية والمراد به أبو جهل. ومعنى خاطئة أي آثمة. نظائر الآيات: قال الله تعالى: لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. قال لنسفعا بالناصية، ثم عبر عن الناصية بأنها ناصية كاذبة خاطئة. نفس الأسلوب، ما هو نفس المعنى، نفس الأسلوب قول الله: وإنك لا تهدي إلى صراط مستقيم، إجمال، ثم فسر: صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. فليدعو ناديه. يقال في نزولها، في نزول هذه الآية فليدعو ناديه، لما نهى أبو جهل النبي صلى الله عليه وسلم انتهره رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال أبو جهل: على ما يتهددني محمد وأنا أكثر أهل الوادي ناديا. وفي هذا فائدة، أنه أحيانا أن الدعوة إلى الله تكون بالحكمة، والحكمة وضع الشيء في موضعه، فقد يكون فيها شدة وقد يكون فيها لين. فالشدة كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم، يأتي هذا وينهى عن الصلاة فانتهر النبي صلى الله عليه وسلم. وكما في فعل موسى مع فرعون لما قال: وإني لأظنك يا موسى مسحورا، ماذا قال موسى؟ قال: لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. قال: فليدعو ناديه. ما هو النادي؟ قيل: فليدعو أهل مجلسه وعشيرته، لأن النادي معناه ليش؟ المجلس. هل ورد هذا في القرآن؟ في قصة لوط قال لوط: وتأتون في ناديكم المنكر، قيل: في مجلسكم. قال الله: سندعو الزبانية، قيل: الزبانية في كلام العرب الشرط، يقوله قتادة، والمقصود بهم هنا الملائكة. ثم قال الله: كلا، إبطال، ليس الأمر كما يقول أبو جهل إذا نهى محمدا عن الصلاة، لا تطعه واسجد واقترب، واسجد واقترب. وفي هذا دليل على أن السجود قربة من الله جل جلاله.
قال واسجد واقترب. قال ربيعة الأسلمي للنبي صلى الله عليه وسلم أسألك مرافقتك في الجنة، قال وغير ذلك؟ قلت وذاك. قال فإعني على نفسك بكثرة السجود ليكون مرافقا للنبي صلى الله عليه وسلم، والنبي أين هو؟ في أعلى الجنة صلى الله عليه وسلم. وقال صلى الله عليه وسلم فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة. وقال أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثر الدعاء. فالسجود قرب من الله جل جلاله، مع أن الشخص ينزل هامته إلى الأرض، لكن الله يجازيه جزاء من ربك عطاء حسابا بأن يرفعه جل جلاله. فالسجود قربة من الله. هذا والله أعلم، صلى الله وسلم على رسول الله. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.